دونك كيما قلنا دابا نحاولوا نشوفوا لا فونكسيون اللي ديجا واجده اللي هي لا فونكسيون سكيل. أستاذ الميكرو ديالك ديزاكتيفي. وقلنا غنشوفوا نفس ليكزامبل، مي هاد المره غادي نستعملوا لا فونكسيون سكيل. لا فونكسيون سكيل دونك لا فونكسيون سكيل هي اللي ساهله في الاستعمال ديالها. دونك هي واحد البلوك، ان بلوك كتحطو كتعطيه ديريكتومون شنو هي لونطري ديالك، كتعطيه ليه الشال ولا لي طوندي ديال لي الشال ديالك منين حتى لين، وكتقول ليه لا فالور فين بغيتي تسجل صافي ديريكتومون، ما كدير لا ملتيبليكاسيون لا كونفيرسيون لا حتى شي حاجه. دونك راه نفس ليكزامبل قلنا عندي من 0 حتى ل 100 دوغري، بغيت نحولو من 0 حتى ل 27648. دونك انا بغيت مثلا في الام دي 0 يسجل لي ديريكتومون لا فالور الاصليه. دونك نمشيو نشوفو كيفاش نستعملوها بنفس الطريقه. دونك نحيد هاد لي ريزو اللي كاينين ديجا. دونك جاجوت ان اوتر ريزو. دونك هنا بالنسبه ل لا فونكسيون سكيل فين كنلقاوها، دونك كنمشيو ل بيبليوتيك ستاندار ليبريري، كنمشيو لهاد تي اي اس 7 كونفيرتير بلوك. دونك جو ريبيت كنمشيو للبيبليوتيك ستاندار ليبريري اس تي اي اس 7، ها هي كنلقاوها هنايا، هي لا فونكسيون اف سي 105 النيميرو ديالها لا فونكسيون اس سي اف سي 105. دونك ناجوتيها. دونك شنو هما لي بارامتر ديالها؟ كتقول لك شنو هي لونطري ديالك، الهاي ليميت ولا لا فالور ماكسيمال ديال لي شيل ديالك، لو ليميت لا فالور مينيمال، واش بيبولير ولا انيبولير. دونك انيبولير ولا بيبولير هما اللي قلنا ديال سميتو، واش بغيتي لي الشيل ديالك يبدا من 0 حتى ل 27648 ولا من موان 27648 حتى ل 27648. دونك حنا في الغالب كنخدموا بالبيبولير باش يكون سامبل. هنا انفورماسيون دي كومبيلاتور، الا بغيتي تعرف الريزلتا ديال هاد الكومبيلاسيون. دونك حنا ما غاديش نحتاجو. دونك اللي مهم بالنسبه لينا حنا اشنا هو اللي مهمين بالنسبه لينا هما هاد 4 ديال لي بارامتر، هو لونطري الان شنو هي لونطري ديالك، الهاي ليميت ولا لا فالور ماكسيمال ديال لي شيل الاصلي، لو ليميت، وفين غادي تسجل الريزلتا ديالك، اشنو هي لا زون ميموار ولا لا كاز في الميموار اللي بغيتي تسجل فيها الريزلتا ديالك. دونك بالنسبه لهادو راه تنديرو هنايا غنشوفو غنديرو ان بيت انتر من عندنا يكون مثلا 0 باش تبقى انيبولير، وهنا غادي ندير شي زون ميموار يسجل فيها هو الكومبيلاسيون ديالو حنا ما عندنا فيها غلط. دونك اللي كيهمنا حنا هما 4 ديال لي بارامتر. دونك غادي ندير دونك بالنسبه لليكزامبل ديالنا هي بي او دبليو 752 بي او دبليو 752. الهاي ليميت دونك لي شيل ديالي شنو هو الماكسيموم ديالو، لي شيل ديالي الاصلي لا فالور ماكسيمال هي 100، لا فالور مينيمال هي 0. دونك هنا غادي ندير مثلا بيبو، هو كيقول لك هنا واش بغيتي بيبولير ولا انيبولير. دونك غادي ندير مثلا ام 10.0 هو ديجا راه فيه. دونك انا ديجا كنا خدامين بهاد لادريس هادي، دونك نشونجيها. دونك غادي ندير مثلا ام 60.0. هنا كندير قلنا شي فالور شي زون ميموار اللي غادي يسجل فيها هو لا كومبيلاسيون، نعطيه ام دبليو مثلا 100. وهنا اللي كيهمنا هو فين غيسجل لي الريزلتا ديالي. دونك هنا غادي ندير الام دي بالنسبه للوبجيكتيف ديالنا، حنا نديرو ام دي 12. دونك كندخل لونطري ديالي لي شيل ولا لا فالور ماكسيمال في لي شيل الاصلي، لا فالور مينيمال. هنا كيما قلنا كندير واحد البيت انترن، دونك جينيرالمون خصو يكون 0 باش نخدمو في الانيبولير. هنا كندير شي ان مو ولا يعني ان مو ديال 16 بيت اللي يسجل فيه هو الريزلتا ديال الكومبيلاسيون ديالو. وهنا اللي مهم كنا هو الاوت يعني فين بغيتي انت الريزلتا ديال لا ميزا لي شيل. دونك يعني هذوك لي زوبيراسيون اللي درنا في ليكزامبل الاول كاملين، هذا هو كاين عندك بلوك واحد كيدير لك هذاك الشيء كامل. دونك غنجو شارج.
يعني نفس ليكزومبل اللي خدمنا بليكواسيون ماتيماتيك، كاين ديجا ان بلوك سميتو سكيل كيدير لك هادوك لي زوبيراسيون. رن فيزياليز دونك ناخد لا فالور 0. دونك نورمالمون خديت لا فالور 0 خصو يعطيني 0. دونك مزيان ملي وقع لينا هاد البروبليم هذا. دونك انا درت 0 نورمالمون خصو يعطيني هنا ليكيفالون ديالها 0. الوغ هاد لا فونكسيون سكيل ملي كنديرها انا كتكري معاها دوطخ، كيتزادو معاها دوطخ فيشي. انا غادي نرجع للبروجي ديالي، غادي نلقاو انه تزادو دوطخ فيشي. دونك حتى هما خصني نشارجيهم، ما نشارجيش غير لا فونكسيون بوحدها. دونك انا درتها في الاوب بي 1 هي تزادت الاف سي 105. دونك انا ملي شارجيت غير الاوب بي 1 بوحدو، واخا درت لوطومات في مودرن ما دارتش الخدمه ديال هذيك لا فونكسيون سكيل حيت ما شارجيتش مع هاد الفيشي الاخر. نشارجيو البلوك. دونك خصني نشارجي كلشي. بحال الشكل ديال مثلا ملي كنا تنديرو الجرافسات كيتكريا داك الاف بي 1 كيتكرياو مع دي فيشي اخرين. الا ما شارجيتيش كلشي ما كيعطيك هذيك لا فونكسيون نون تريتي ولا ما كيعطيكش الفونكسيونمون كوم يلفو. دونك 0 عطاتني ليكيفالون ديالها هو 0. ندخل الماكسيموم اللي هو 27648 خصو يعطيني 100. ها هو عطاني هنايا 100 هي 1 فوا 10 على بويسونس 2. الا دخلت مثلا 13000 ولا 1300 غيعطيني ليكيفالون ديالها اللي هو 4. درت 13000 غيعطيني ليكيفالون ديالها اللي هو 47. دونك شاك فالور في لوطومات كيعطيني ليكيفالون ديالها. دونك مي الماكسيموم راه هو 27648 اللي هي 100. دونك 13600 كيعطيني 49. دونك يعني شاك فالور كنعطيه كيعطيني ليكيفالون ديالو في ليشيل غيال. ليشيل غيال بالنسبه لينا في هاد ليكزومبل حنا راه هو من 0 حتى ل 100 دوغري. دونك الوغ انا ملي كنبغي ندير ان بروغرام سولون هذيك لا فالور ديال لا طومبيراتور، دونك ما كنبقاش خدام انا بالبي او دبليو 752 كنولي خدام غير بالام دي 12. علاش؟ حيت الام دي 12 ولات فيها لا فالور غيال. اما الا بغيت نخدم بالبي او دبليو 752 خصني شاك فوا نشوف ليكيفالون. مثلا بغيت نخدم على 50 دوغري خصني نشوف ليكيفالون ديالها شحال جاب في لا فالور نيميريك. دونك بوغ ايفيتي هادشي هذا كندير الميزا ليشيل كتسجل لي لا فالور الاصليه في واحد لا زون ميموار اللي انا كنعطيها لي وكنبقى خدام غير بهذيك لا زون ميموار. دونك كاينه لا فونكسيون سكيل وكاينه لا فونكسيون ان سكيل كتخدم بالنسبه لي سورتي. يعني مثلا انت بغيتي تكوموندي مثلا واحد الفارياتور د فيتيس، بغينا نكوموندي واحد الفارياتور د فيتيس اللي كيبدل ليا كيكوموندي ليا لا فيتيس ديال واحد الموتور. دونك هذاك الموتور نورمالمون لا فريكونس ديالو كتبدا من 0 حتى ل 50 هرتز. يعني شاك فريكونس عطيتو مثلا 50 هرتز غيدور بالفيتيس نومينال ديالو. عطيتو مثلا 25 هرتز غيدور بواحد الفيتيس واحده اخرى. عطيتو 10 هرتز غيدور بان فيتيس انسي دو سويت. دونك الوغ في الداخل ديال لوطومات نفس البرانسيب. الداخل ديال لوطومات هي خدامه بليشيل من 0 حتى ل 27648. دونك انا باش ما نخدمش هذوك لي فالور نيميريك اللي شاك فوا خصني نرجع للكالكيلاتريس، كاينه لا فونكسيون ان سكيل. دونك لا فونكسيون ان سكيل كدير لك العكس، كتاخد انت كتولي خدام بليشيل غيال وهي كتدبر راسها كدير هي دوك لي كونفيرسيون باش تعطيه لا فالور نيميريك للسي بي هي كدير هذيك لا كونفيرسيون. دونك مثلا في هاد ليكزومبل هذا شنو عندي لا ميز ا ليشيل اونتر لا سورتي بي ا دبليو 752 0 تل 10 فولت et l'adresse MD0 qui contient la commande d'un variateur de vitesse 0 50 هرتز. يعني انا عندي مثلا الفارياتور دو فيتيس بغيت نعطي واحد لا كوموند للموتور باش يدور ب 30 هرتز، بغيت نعطيه باش يدور ب 30 هرتز. دونك نورمالمون في لوطومات هي ما غاديش تعرف 30، هي خاصك تخدم ليها نتايا من 0 حتى ل 25640 يعني خاصك تشوف هذيك 30 هرتز شحال جابت. نفس الطريقه عاوتاني غدير 50 راه هي ليكيفالون ديال 27648
30 اللي كنقلب عليها هي اكس، دونك غادي نملتيبلي في 27648 ونقسم على 50، عاد نصيفط هذيك لا كوموند لهذاك الموتور. دونك بوغ ايفيتي هادشي كنولي خدام ديريكتومون لي فالور اللي بغيت. وشكون اللي كيدير هذيك لا كونفيرسيون؟ كديرها لا فونكسيون ان سكيل. دونك كاينه لا فونكسيون سكيل كدير ليا ملي كنبغي نخدم بلي زونطري، كتشد لا كونفيرسيون ديال لونطري اللي هي النيميريك كتحولها ليا لا فالور الاصليه. الا بغيت نخدم دي سورتي كنستعمل الان سكيل. دونك الان سكيل هي راه نفس، دونك انا غنزيد هنا ان ريزو، ان نوتر ريزو. دونك عندي لا فونكسيون ان سكيل. دونك نفس الشيء كنمشي للبيبليوتيك ستاندار ليبريري تي اي اس 7 غادي نلقاوها في هي الاف سي 106. دونك حتى هي راه نفس الشيء، حتى هي عندها غير هنا دابا بالعكس. هنا دابا كندير مثلا غنديرو حنا نفس، غادي نشد هاد الشيء اللي قريت هنا اللي في الام دي 12، غير هنا غادي غيبقى لي عندي لي الشال من 100، يعني انا ماشي بحال هاد ليكزومبل اللي عندي هنايا. دونك غنديروهم بجوج، غنحاول ندير هذا باش يبان لينا الفرق. دونك غادي ناخذ الام دي 12 100. دونك حنا الام دي 12 قلنا من 0 حتى 100 0. هنا ندير مثلا ام 60.2 ام دبليو 110 وهنا بي ا دبليو 752. دونك بحال هاد لي دو زيكزامبل اللي دايرين شنو غيوقع؟ داكشي اللي غنكتب انا في بي او دبليو 752 غدير ليه لا كونفيرسيون بسكيل، غيتسجل في الام دي 12، وعاد هاد الام دي 12 غدير لها لا فونكسيون بحال قلتي لا فونكسيون انفيرس ديالها ويتسجل ليا بي ا دبليو 752. سي دير هاد لا فاليو اللي غندخل هنا خصني نورمالمون نلقاها هنايا. دونك هذا هو بحال قلتي السكيل، لا فالور ان سكيل هي لا فالور هي ليكواسيون ولا لا فونكسيون انفيرس ديال السكيل. دونك انا مثلا قريت في البي او دبليو 752 27648، هنايا السكيل كتحولها ليا الاشال غيال هو 100، ان سكيل كتحولها ليا دونك كتعطيها ليا دونك هي في البي او دبليو 752 بحال كتحول لك فالور نيميريك، يعني من واحد الاشال اصلي ولا غيال كتحول لك لي فالور نيميريك 27648. الا درت هنا مثلا 13000 خصني نلقى 13000 هنايا، درت 2000 غنلقى 2000 في هاد. دونك نرجعوا ليكزومبل اللي عندنا حنايا باش نشوفوا نبدلوا ليه الشال. دونك ليكزومبل شنو فيه؟ قلنا عندي من 0 حتى 50 هرتز. دونك غادي نسيب نيفاسي انا هاد الريزو هذا نخليو غير ديال الان سكيل. شنو عندي هنا؟ ريبيت عندي من 0 حتى 50، يعني من 0 حتى 50 هرتز. بغيت نكوموندي واحد الفارياتور من 50 هرتز اللي كاين في الام دي، في الام دي 0. دونك غادي ندير هنا الام دي 0. هنا ما غاديش تبقى عندي 100 غتولي عندي 50. هنا 0 ديجا، هنا غنخليه هكا وهنايا غنخليها هادي هكا. دونك جونغوجيستر اونريجيستري ونشارجي. دونك هنا جو شارج. دونك هنا الاف سي 105 راه سيبريميتيها دونك ما نحتاجهاش، غادي نخدم غير بالاف سي 106 ديال الان سكيل. ران فيزياليزي. دونك نحيد هادي وغنخدم بالام دي. دابا ولات عندي الام دي 0. دونك هنا دابا راه بالعكس، غادي نعطيها الا عطيتها مثلا 50 خصها تخرج ليا هي 27648. عطيتها العكس ديال 25 اللي هو لا مواتي غتخرج ليا 13824. درت مثلا 10 5529، يعني داكشي اللي انا غنبقى نديرو انا بالكالكيلاتريس كديروا ليا ديريكتومون هاد لا فونكسيون هادي لا فونكسيون ان سكيل.